السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة متجددة دائمة إلى أحبابي المشاهدين في حلقة جديدة. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تلقاكم هذه الحلقة وأنتم في سعادة وصحة وسلامة. درس جديد أتناول فيه رسم موج البحر، فشدوا معي الرحال كالعادة وتابعوا معي. وقبل ما نبدا احبابي، هيئت الالوان اللي غادي نرسم بهم الوان السماء اللي غتكون بمثابه يعني اساس لانعكاس الوان السماء على الموج، ولذلك الغرض هيئت اللون الاصفر واللون خليط من الاحمر والابيض والبنفسجي، ثم اللون الاسود والازرق والبنفسجي، أشعة الشمس. ولاحظوا قبل ما نبدا في اللون الاصفر راني طليت طالع ابيض هنا باش يساعد الصباغه على الادماج. ولاحظوا كيفاش كتدمج الصباغه بشكل سلس وسهل. كنزيد ندعم اللون الاصفر باش يعطيني القوه ديال اللون، وغادي ندمج من بعد هذه المساحه فرشاه مبلله. غادي نحاول ندمج اللون الاصفر من الجوانب باش يعطيني مساحه في الوان السماء وتبان اشعه الشمس كيف ما كتشوفوا احبابي. بالنسبه للصباغه الاكريليك كيف ما كتشوفوا، او الصباغه البلاستيكيه كما يسمى في البلدان العربيه. نجيب اللون خليط من الاحمر والبنفسجي وغندير الطلاء ديالو لا سائر لون السماء. جديد غندمج اللون الاصفر مع اللون ديال السماء اللي ضفت من الفوق باش ينسجموا الالوان ويتوافقوا في منظر السماء. غنزيد ندعم اللون الاصفر من الجانب، لاحظوا، وندخل الالوان في بعضها البعض باش يبقى عندي التناسق اللوني والانسجام اللوني كيف ما شفتوا دابا الان. لاحظوا هذا الادماج ديال اللون باللون، لاحظوا توافق جميل في الوان السماء باللون من هذا الجانب. ندخل باللون باش نكون شيء من الرف اللي كدمج اللون هنا ما بين اللون الاصفر واللون اللي استعملت فيه الاحمر والبنفسجي، وندمج في نفس اللون. غادي ندمجه مع هذا اللون اللي كتشوفوا الان، الاحمر والبنفسجي وشيء من الابيض مع الازرق والاسود والبنفسجي. ندمجهم ونخففهم باش نديرهم هنا كسحب. لاحظوا الطريقه، ولاحظوا اللون راه خفيف كيف ما كتشوفوا، راه كيمشي دائم يعني درجه ماشي بحال درجه. هنا استعملت اللون شويه يعني ما خففتوش بالماء، هنا خففته بالماء كيف ما كتشوفوا. هنا كذلك غنزيد نفس اللون، نحاول نخففه اكثر. بالنسبه للون الاول هنا اللي خليط من الاحمر والبنفسجي والابيض غنزيد عليه اللون الاحمر نعطيه قوه باش ندير نوع اخر من السحب. هنا كذلك. ودائما احبابي كنعتذر على رداءة الصوت وعلى الاصوات الصادره، لان تقنيتي في التصوير راها بسيطه جدا احبابي كيف ما كتشوفوا. نتمنى من الله تحسن الوضعيه باش ان شاء الله نعطيكم احسن ما عندي في التصوير. ندعم اللون الاصفر من الداخل اللي غادي نحاول هنا نخليها بلا ادماج باش يعطيني انعكاس الشمس. ولاحظوا هاد الخطوط اللي رسمت هنا غتهوت الشمس في هذه المنطقه دائما. غادي نحاول ما امكن نزيد باللون الاصفر باش يعطي انعكاس ديال الوان السحب. لاحظوا دائما في المناطق اللي قريبه من انعكاس الشمس. غادي ندير اللون الابيض هنا ويعطيني اشعه الشمس. وغادي نحاول ناكد دائما اللون، دمج بالاصبع ديالي طريقه سهله
في هذه المنطقة، وضفت ليه شوية البنفسجي. شوفوا اللون كيفاش تغير، لأنني ضفت عليه شيء من الأحمر، عطاني لون آخر، وغندمجه مع اللون الأول. لاحظوا كيفاش كيمشيو الألوان مسترسلة. ندير اللون الأسود في الفرشاة، ونهز اللون اللي خليط من الأزرق والبنفسجي باش ينسجموا ليا في الضربات ديالي. ندير خطوط هنا، خط ديال الأفق اللي غادي نرسم به الموج كيف ما غتشوفوا من بعد ان شاء الله. لاحظوا ولاحظوا كيفاش غندمج اللون بالفرشاة، وغيتدمج اللون في الفرشاة. لاحظوا الان الطريقة ديال ادماج اللون في الفرشاة. حاولوا ما امكن تستعملوا شيء من المخيلة والذكاء باش تعطيو تقنيات في العمل ديالكم. ونعاود الا بغيت نعاود اللون، كنعاود ندير ضربات من نفس اللون، وبنفس الطريقة كنخدم تاني، وكندخل اللون. لاحظوا اللون كيفاش غادي يدخل في اللون بطريقة احترافية. لاحظوا المساحة اللي وزعت فيها اللون اللي هو خليط من الأسود والكريم والأخضر والأزرق. هذا اللون يعني شوفوا المساحة فين وزعت اللون. غادي ندخل الآن بلون الإضاءة من هنا. لاحظوا الآن اللون الكريم، أصفر كريم، والأصفر الحامضي، واللون الأول اللي خدمت هنا. غادي ندير واحد الإدماج. لاحظوا إدماج ديال الألوان، ونحاول ندمجهم بطريقة، ونجيب اللون هنا اللي غادي يعطيني انعكاس ألوان أشعة الشمس على البحر. لاحظوا أحبابي، وحاولوا ما أمكن تركزوا معايا. شوفوا المساحة اللي وزعت فيها اللون، هذه المساحة اللي غتكون فيها الموج هنا، ونعاود نزيد اللون باش نعطي واحد الإضاءة أخرى هنا. لاحظوا دائما كنسرح بالإضاءة باش تعطيني انعكاس ديال ألوان الشمس. لاحظوا كيفاش كتبان الألوان الآن. نعطي اللون كذلك هنا، كاع المساحة راه فيها إضاءة كيف ما غتشوفوا أحبابي. هذه كل إضاءة. هنا اللون الأسود اللي غيعطي ظلمة، ندخل به لون أسود، ندخل بشكل أمواج. لاحظوا شكل الأمواج اللي غادي نبني هنا، وبطريقة سهلة دائما أحبابي. الأسود والأحمر يعطيني ظل ديال الرمال. غنوزع عليه المساحة ديالو، ثم ندمجو مع هذا اللون باش يبان دائما كما قلت التوافق اللوني اللي غيعطي للصورة واقعية أكثر. لاحظوا الإدماج الآن. إدماج بطريقة معتادة، انعكاس ألوان الشمس على لون البحر. عندنا اللون الأصفر، اللون البرتقالي. اللون البرتقالي واخد مساحة أكبر، لذلك غادي نحاول ما أمكن نوزعو هنا وما نفوتش. شوفوا لاحظوا كيفاش كنخدم بالفرشاة. لاحظوا شو الطريقة اللي غادي نخدم بالفرشاة أحبابي، وكيفاش غنوزع اللون وكيفاش غنحط اللون. اللون غادي نحطو في هذه المنطقة، ما نفوتش هذه المنطقة لأنه انعكاس في الأصل. غادي نبدا الآن في اللون الأصفر. وعلاش التنوع؟ لأنني الآن كنحقق تقنية الانعكاس. ألوان ديال السماء غتنعكس في المياه فقط. اللون الأصفر الآن غادي نوزعو بكيفية بسيطة، خطوط أفقية متموجة، يعني كتوافق أشكال الموج اللي كاينين في المنظر. والمساحة ديال اللون الأصفر ما خصهاش تفوت ليا المساحة ديال اللون البرتقالي، لأن كل لون كيحقق مساحته في المنظر.
اللي واخد مساحه اكثر كيحققها في الانعكاس كذلك. اللون البرتقالي هنا واخد مساحه اكثر، غيحقق لي هنا مساحه اكثر في الموج. الاصفر مساحه اقل، هنا في الانعكاس مساحه اقل. فهموا هاد المسائل احبابي. ان جاء دور اللون اللي عنده مساحه اكثر في السماء، اللون اللي هو خليط من البنفسجي والازرق، غادي نحاول نوزعه في هذه المنطقه، لان هنا كاين اضاءه. لاحظوا الكيفيه اللي غادي نوزع بها اللون. لاحظوا كيفاش غادي ندير توزيع اللون باش يعطيني انعكاس شكلا ولونا. هنا امواج البحر خاصها تكون بهذه الطريقه. وبالنسبه للون، اللون راه كيف ما كتشوفوا نفس اللون كيحقق الانعكاس في الوان البحر. اللون البنفسجي اللي درت به امواج البحر هنا كانعكاس ديال الوان السماء، غنضيف عليه اللون الازرق والابيض باش نخففه، ونبدا نصنع في موجه هنا كيف ما غتشوفوا الان. لاحظوا الان، وهذه فرشاه المروحه. لاحظوا فرشاه المروحه، غادي نحاول نصنع موج هنا. لاحظوا الضربات ديال الموج والطريقه باش غادي نصنع ضربات الموج. لاحظوا المساحه اللي غتشد ليا ضربات الموج. لاحظوا معايا احبابي، ولاحظوا اللون كذلك انعكاسه، الطريقه ديال الانعكاس ديالو مع هاد الالوان. ماشي ضروري خاصنا نديروا هاد اللون باش نديروا لون ديال الموج، لان الالوان لما تنعكس كتخلق الوان جديده. الالوان لما تنعكس كتخلق الوان جديده. عقلوا على هذه المعلومه احبابي. من بعد ان شاء الله غنتناولوا هذا الموضوع ان شاء الله باذن الله. لاحظوا الطريقه باش غادي نستعمل الموج. لاحظوا الطريقه والضربات. نحاول ندير شيء من العشوائيه هنا، ونحاول نحافظ على المساحه ديال الموج اللي غادي نبني بطريقه سهله وجميله. دائما كنعمم هذا اللون، لانني من بعد غادي ندير لون اخر اللي غيعطي انعكاس اكثر. ولاحظوا هنا كنحاول ندير شظايا وتطاير، شذرات من المياه هنا، تشتت ديال اللون هنا. لاحظوا نمشي للمنطقه الاخرى. حاولت نخدم طريقه من التحت الى الفوق، غادي نحاول ما امكن نخدم من الفوق الى التحت باش ندير مثل الامواج بشكل اخر. لاحظوا اللون وانسجامه مع الالوان الاخرى. مني غادي نشكل اللون وغنشكل الموج ديالي، غادي الان نخدم باريحيه. لاحظوا هذه العمليه اللي غادي ندير، عمليه بسيطه. غادي نحاول ندير اللون الاسود، ندير فيه المناطق الداكنه، بحال هنا مثلا نجيب منطقه داكنه كانها ظل ديال الموج، وكذلك هنا نحاول نجيب هذه المنطقه كذلك وندمج اللون بالاصبع. لاحظوا ونحدد اللون في مناطق فقط. نجيب كذلك هنا شيء من الظلمه هنا، نسرح اللون بطريقه منظمه احبابي وبحذر باش نعطي شيء من الظل اللي غادي يعكس ليا الالوان الاخرى. كذلك هنا في هذه المنطقه، لان هذا انعكاس ديال الموج غادي يكون عندي هنا. نحاول نسرح اللون بكيفيه وباخرى. دمجت اللون الاسود مع اللون الاصفر، والاصفر كريم عطاني هذا اللون. غنديرو هنا كانعكاس ديال الوان الشمس على الموج، وغادي نبدا ندخل باللون داخل. نحاول بنفس الطريقه ندمجو كذلك. لاحظوا اللون دائما غنحاول ندمجو بطريقه بسيطه دائما بالاصبع احبابي. دخلوا في اللون الاسود بشكل جميل وبشكل خفيف.
الاصفر كريم مع الابيض، جرات ديال الموج، ونحاول ما امكن اللون نوزعو في هذه المنطقه. غادي نجيب فرشاه اخرى ونخدم بهذه الطريقه. هذا خليط من اللون الاصفر كريم والابيض اللي كيعطيني هذا النوع من الانعكاس الجميل. اللون ونمشي بنفس الطريقه باش نشكل شكل ديال الموج كذا اللون الاصفر في هذه الزاويه، باش دائما يعطيني الانعكاس ديال الوان الشمس على الموج، ونوزعه بطريقه ذكيه وجميله. دائما المساحه اللي فيها الانعكاس دائما نخرج الوان الامواج اللي كتشوفوا فيها. لاحظوا باللون الابيض الان وبفرشاه المروحه، وغادي نحاول ما امكن دائما نخدم بالطريقه الاولى اللي خدمت بها. شوفوا الضربات احبابي، لاحظوا الضربات، الطريقه ديال الضربات. الى لاحظتوا دائما راني كندير كميه كبيره ديال الصباغه باش تساعدني في وضع الالوان بكيفيه سهله. لاحظوا فرشاه ملأتها بالصباغه باش تعطيني، لاحظوا الدخله اللي كندخل باللون، باش يعطيني واحد الانعكاس ديال الالوان لتحت مع الالوان فوق. لاحظوا نعاود نجي لهاد المنطقه كذلك نحدد فيها الاضاءه ديال الامواج، ندير شظايا وتطاير المياه هنا كذلك هنا. الاصفر واللون الاسود، ولكن كنعطي للون الاصفر قوه. لاحظوا الضربات المسطحه ديال اللون، الالوان اللي دمجت اللون الاول واللون الثاني واللون الاصفر. ولاحظوا المساحه اللي غادي نبدا نوزع فيها هاد الخطوط اللي غندير. لاحظوا الطريقه باش غنخدمهم، وفرشاه المروحه الجميله غنحاول نوزع اللون بطريقه جميله. نحاول نهز كميه كبيره ديال اللون ونجيب اللون بواحد الطريقه عشوائيه. لاحظوا هاد لي موتيف اللي كتشوفوا فيهم غادي يحددوا لينا النوع ديال عروق الامواج هنا باش كنخدم ضربات وباش كنوزع اللون. ودائما بفرشاه المروحه، ممكن نستعمل فرشاه اخرى ولكن فرشاه المروحه كتعطيني هاد الضربات الجميله. بدل الفرشاه باش نحدد معالم دقيقه في عروق الامواج. لاحظوا نمشي بهذا الخط الى المنتهى ديالو ونعاود نمشي بهذا الخط كذلك. لاحظوا دائما كانني العب كما اقول دائما احبابي، آية الموج على شط الرمال. فين خاصكم تحددوا الضربات ديالكم. الى لاحظتوا هذا الخط جمائل حتى لهنا، نحاول ندخل بالالوان هنا بطريقه سهله وجميله دائما كما اقول. نجيب اضاءه متوازيه مع الوان الشمس، انتم جاي باللون شيئا فشيئا باش يعطيني واحد الانعكاس. كذلك هنا نحاول نبدا به هنا. لاحظوا اللون الاصفر مع خليط من الابيض، ولاحظوا توزيع اللون، الطريقه ديال توزيع اللون والضربات ديال الفرشاه احبابي. لاحظوا الضربات ديال الفرشاه. وكذلك اللون البرتقالي هنا في هذه المنطقه غادي نحاول نغنيه لتحت بضربات جميله وخفيفه. لاحظوا هنا كذلك نعطي انعكاس ديال اللون البرتقالي. رسم هنا اخرى غندمج لونين، اللون الاسود الاحمر. لاحظوا باش ندعم اللون. كذلك في هذه المنطقه غادي نزيد اللون الاسود
باش يعطيني شيء من الظلمه ويتحقق لي التوافق اللوني هنا في هذه المنطقه، يجي هنا شيء من الظلام ويجي هنا شيء من النور، ونكون بذلك حققت المعقول. غادي نجي لهذه المنطقه اللي تحت الموج وغادي ندير اللون الاسود خفيف وغندمجو بطريقه خاصه باش يبان كذلك الظل ديال الموج، ونكون نخدم يعني بمنطقيه في المنظر. لاحظوا الوان الصخره كيفاش غنخدمها، كيفاش غتعطيني هنا بضربات كذلك طي الاضاءه باللون الاصفر كريم والابيض وشيء من نفس اللون. لاحظوا فين كنوزع دائما اللون احبابي، لاحظوا هنا احجار باللون الاسود، وغادي نحاول نوزع الضربات نقاط وخطوط شكل من الحصى هنا ديال الشاطئ. احبابي في الله، شفتوا كيفاش رسمنا موج البحر بطريقه سهله وبالخطوات. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من الحلقه وقررتوا باش ترسموا مثل هذا المنظر. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.